أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد، وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، الذي جعلته باب مدينة العلم ومصباح الهدى وراية الحق وإمام المتقين ونورا يهدي الحائرين وملجأ للمؤمنين وعلامة للصادقين وسبيلا للراشدين. اللهم زدنا بحبه إيمانا وبمعرفته يقينا وباتباع سيرته صلاحا وبالاقتداء بأخلاقه فلاحا، واجعل قلوبنا متعلقة بولايته وألسنتنا رطبة بذكره وأعمالنا مقبولة ببركة مودته، وأرزقنا شفاعته في الحق وعدله في الحكم وإخلاصه في العبادة وصبره في البلاء وحكمته في القول ورحمته في المعاملة وتواضعه في الحياة، وثبت أقدامنا على طريق الهدى الذي سار عليه، واحفظنا من كل شر ببركة ذكره، وافتح لنا أبواب الرحمة والمغفرة والرزق والعافية، وأصلح لنا ديننا ودنيانا، وارزقنا قلبا سليما ولسانا صادقا وعملا صالحا، واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله، وارزقنا شفاعته محمد وآل محمد، واحشرنا مع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، واجعلنا من أهل ولايته ومحبته، واختم لنا بالخير والسعادة والرضوان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، واجعلنا من الذين يستضيئون بنور هدايته ويسيرون على نهجه ويتخلقون بأخلاقه ويتمسكون بولايته. اللهم ارزقنا حسن العبادة وصدق النية وطهارة القلب ونقاء السريرة وقوة الإيمان ودوام الطاعة وثباتا على الحق، واجعلنا من أهل العدل والإحسان، وألهمنا الحكمة والصبر والشكر، وافتح لنا أبواب الخير كلها، واصرف عنا أبواب الشر كلها، وبارك لنا في أعمالنا وأرزقنا
ذكرك والمحبين لنبيك وأهل بيته الطاهرين، واحفظنا من فتن الدنيا ومكائد الشيطان، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات، وقض حوائجنا ويسر أمورنا واشف مرضانا وارحم موتانا وفرج همومنا ونفس كروبنا، واجعل خير أيامنا يوم نلقاك، وأكرمنا بشفاعة محمد وآل محمد، واحشرنا في زمرة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، واختم لنا بالإيمان واليقين والرضوان. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، واجعل حبه نورا في قلوبنا وذكره بركة في ألسنتنا، وولايته نجاة لنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا شجاعته في نصرة الحق، وإخلاصه في العمل، وزهده في الدنيا، وتقواه في السر والعلن، واجعلنا من المتمسكين بالقرآن والمقتدين بسنة نبيك، والسائرين على طريق أهل البيت الطاهرين. وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وافتح لنا أبواب رحمتك، وأنزل علينا سكينتك، وأكرمنا بعفوك ومغفرتك، وارزقنا رضاك والجنة، وأجرنا من النار، وثبتنا على محبة محمد وآل محمد، واحشرنا مع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، واجعل خاتمة أعمالنا خيرا، وآخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد، وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، الذي جعلته باب مدينة العلم ومصباح الهدى وراية الحق وإمام المتقين ونورا يهدي الحائرين وملجأ للمؤمنين وعلامة للصادقين
وسبيلا للراشدين. اللهم زدنا بحبه إيمانا وبمعرفته يقينا وباتباع سيرته صلاحا وبالاقتداء بأخلاقه فلاحا. واجعل قلوبنا متعلقة بولايته وألسنتنا رطبة بذكره وأعمالنا مقبولة ببركة مودته وأرزقنا شفاعته في الحق وعدله في الحكم وإخلاصه في العبادة وصبره في البلاء وحكمته في القول ورحمته في المعاملة وتواضعه في الحياة وثبت أقدامنا على طريق الهدى الذي سار عليه واحفظنا من كل شر ببركة ذكره وافتح لنا أبواب الرحمة والمغفرة والرزق والعافية وأصلح لنا ديننا ودنيانا وارزقنا قلبا سليما ولسانا صادقا وعملا صالحا واجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. وارزقنا شفاعته محمد وآل محمد واحشرنا مع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام واجعلنا من أهل ولايته ومحبته واختم لنا بالخير والسعادة والرضوان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام واجعلنا من الذين يستضيئون بنور هدايته ويسيرون على نهجه ويتخلقون بأخلاقه ويتمسكون بولايته. اللهم ارزقنا حسن العبادة وصدق النية وطهارة القلب ونقاء السريرة وقوة الإيمان ودوام الطاعة وثباتا على الحق. واجعلنا من أهل العدل والإحسان وألهمنا الحكمة والصبر والشكر وافتح لنا أبواب الخير كلها واصرف عنا أبواب الشر كلها وبارك لنا في أعمالنا وأرزاقنا وأهلنا وذرياتنا واجعلنا من المتوكلين عليك والمخلصين لك والمقبلين على ذكرك والمحبين لنبيك وأهل بيته الطاهرين. واحفظنا من فتن الدنيا ومكائد الشيطان واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات واقض حوائجنا ويسر أمورنا واشف مرضانا وارحم موتانا وفرج همومنا ونفس كروبنا واجعل خير أيامنا
بشفاعة محمد وآل محمد واحشرنا في زمرة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام واختم لنا بالإيمان واليقين والرضوان وصلى الله على محمد وآله الطاهرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام واجعل حبه نورا في قلوبنا وذكره بركة في ألسنتنا وولايته نجاة لنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا شجاعته في نصرة الحق وإخلاصه في العمل وزهده في الدنيا وتقواه في السر والعلن واجعلنا من المتمسكين بالقرآن والمقتدين بسنة نبيك والسائرين على طريق أهل البيت الطاهرين. وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر وافتح لنا أبواب رحمتك وأنزل علينا سكينتك وأكرمنا بعفوك ومغفرتك وارزقنا رضاك والجنة وأجرنا من النار وثبتنا على محبة محمد وآل محمد واحشرنا مع أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام واجعل خاتمة أعمالنا خيرا وآخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد